تعرف ايه هم العشر الماحيات؟ العشر الماحيات للذنوب هم 10 اعمال، الواحدة فيهم كفيلة ان هي تنسف لك ذنوبك نسف. انا بقول لك الواحدة مش العشرة، ودي من رحمة ربنا انك انت لو مش قادر تعمل الاولى تعمل التانية، ما قدرش تعمل التانية تعمل التالتة، ما قدرش تعمل التالتة تعمل الرابعة. وللأسف ناس كثيرة جدا مضيعاهم ومش بتعملهم اصلا. فيلا بينا على السريع نتعرف على العشر الماحيات للذنوب. الاولى وهي التسبيح. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من قال في يوم 100 مرة سبحان الله وبحمده حطت خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. الثانية وهي الاستغفار. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من قال استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له وإن كان فر من الزحف. الثالثة وهي الذكر. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا وحطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. الرابعة وهي بعد الأكل، ودي بالذات أنت مش هتتوصى بيها. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من أكل طعاما ثم قال الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة إلا غفر له ما تقدم من ذنبه. الخامسة وهي بعد ارتداء الثياب وتكملة للحديث. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: ومن لبس ثوبا فقال الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة إلا غفر له ما تقدم من ذنبه. الستة وهي بعد الأذان. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من قال حين يسمع الأذان لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا إلا غفر له ذنبه. السبعة وهي عند الوضوء. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظافره. وهي بعد الصلاة. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 فتلك 99. ومن قال تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. 9 وهي قبل النوم. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من قال حين يأوي إلى فراشه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر غفرت له ذنوبه أو خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. 10 والأخيرة وهي بعد النوم. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: من تعار من الليل، يعني قام مفزوع من النوم، من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له فإن توضأ وصلى قبل.